حيت محمد السادس يعني لم يوحى اليه، ماشي الله سبحانه وتعالى، يعني هذوك اللي معاه يقولوا لي هادشي راه صافي اكل الدواعي. واش الملك عبد الله خرج بلا كيكون وقع تقول البوسي اللي يديها ما تبقاش تقولوا الجلاله. شوف شوف شوف، النبي صلى الله عليه وسلم واحد النهار ناض واحد باغي يبوس يديه، جاوبه قال ليه: هذه عادة من عادة الكسرى وليس من عادة العرب. هل كانت تقبل يد أبو بكر؟ هل كانت تقبل يد عمر؟ هل كانت تقبل يد علي؟ ياك انت كتقول انت من الذرية ديال النبي، كتقول بانه انت من الخلفاء وانت هو دير بحالهم. واش فهمتي؟ انا كنظن بانه مصلحته يخرج بلاغ ويقول من اليوم فصاعدا ما بقى لا بوسه اليدين ولا بوسه الكتف ولا حتى كاين حتى كلمات الجلاله راه مس بالوحدانية الله، لانه الجلاله كاين واحد اللي سميتو الجلاله هو الله سبحانه وتعالى. لا يمكن ان اقول لبشر بحال بحالو الجلاله. الجلاله اسم من الاسماء الحسنى، هادشي اللي كنعرف. donc كان يمكن له هو يتفادى هادشي كله ويخرج بقانون منسلم. ثانيا يمكن له هو ما يديرهاش، ولكن كيبقى لي انا كمواطن كمسؤول سياسي ننفذ ما نبوسليش يديه. واش فهمتي؟ يعني من ناحيتين هو كان كيخصو يخرج بلا، والناس خصها تكون عندها عمود فقري. ما خلقناش عمود فقري بحال لاكورديون، خلقنا عمود فقري وقف قدامه لا سجود ولا لا الا لله.